عليكم شباب. طبعا اليوم عندنا هاي الحاسبة، صديقنا ابو حاسبات جابها. موديلها مثل ما تشوفون كاسبر. الموديل مالها سي كي يو. طبعا مشكلتها شغالة هي الحاسبة، بس حسب توقعي انه البايز مالها مضروب. شوف الكيبورد ما جايب وياه، طبعا راح نخلي الكيبورد من هين نشغلها. اشتغلت. شوف ما تاخذ اي امر من الكيبورد، والكيبورد اللي كان عليه همين صاحبها هم يقول ماكو ما يشتغل الكيبورد. طبعا اذا طفيناها ورجعنا شغلناها، شوف راح تنطي هاي النافذة مثل ما تشوفون، تنطي هذا الخطأ. هذا 90% سببه البايز مال المذر بورد بإشكال. راح نفتح البورد ونأمن لها بايز ونشحن البايز سوا ونشيك النتيجة إن شاء الله. خليكم ويانا. مثل ما تشوفون شباب فتحنا البورد، بس لاحظت شغلة انه القاعدة من البطارية ايضا مكسورة. طبعا البطارية مال بايز، البطارية ما راح تقعد بهالشكل هذا، لازم نبدل لها قاعدة من البطارية ان شاء الله بعد ما نصلحها. خليكم شباب. بعد ما تطلعون الكارت تجي على موديل الكارت اللي هو مكتوب هنا بالضبط. هذا الموديل مال الكارت راح نجي نبحث عنه حتى ننزل البايوز. شوف هذا البايوز، راح ندوس عليه، راح تلقى احد سأل عليه، والجواب مال هذا قلت ري ذيس وان، جرب هذا. طبعا نجربه منزله هو، وراد عليه قايل له بايز اوكي تشكر له، نتشكر من عنده. طبعا انا نزلته، راح اروح على الداونلود القاه موجود ان شاء الله مثل ما تشوفون. هياته نزلت تاني، راح اخذ افتح الضغط عنه اللي ارسل المكتب. هاي ملف البايز. خلينا نجي نشحن البايز على البورد. طبعا بالنسبة للشيب مال البايز، شيب مال البايز عادة تلقاه قريب على الايو شيب. شوف هسه عندنا هذا الايو شيب، وبصفه مباشرة البايز. شوف الكود مالته، هذا البايز. راح نرفعه ونشحنه، ننزل السوفت وير عليه ونرجع نجرب النتيجة. راح احضر المبرمجة مال البايوزات. مثل ما تشوفون انا مبرمجة البايوز. طبعا انا استخدم سوفي اس بي 8 مثل ما تشوفون. موديلها سريعة وعملية، برنامجها بسيط اللي على الحاسبة. راح يقعدوا بهاي الصيغة. خلينا نروح على الكمبيوتر ونبرمج البايز. ربط على الحاسبة. هذا برنامج البايز، فلاي برو، ديفايس، اوتو ديتكت، ديتكت، اختار اول خيار ونقول له قراءة، ريد. قرينا النسخة اللي عليه. دائما قبل لا تشحن بايز اسحب نسخة من النسخة اللي موجودة على الشيبسيت، خزنها احتياط. مرات تنزل من النت او ار جي كاسبر، مرات تنزلها تسكت لك الجهاز بالكامل، فانتبهوا على النقطة. شوف خزنا النسخة. هسه نجي ولا اوبن او لود، ناخذ النسخة اللي نزلناها من النت. اعتقد كان اسمها دي ان اس، اللي هي هاي بالضبط. لا اوبن ولا بروجرام،
مثل ما شفتوا شحنه، بس نسيت شغلة اني، كان المفروض اسوي له الريز. خلينا نمسحها مرة ثانية، اسوي له الريز. بعد ما تسوي له الريز سوي له لود، ناخذ النسخة اللي نزلناها، نقول له اوبن، بعدين نقول له بروجرام، حتى يكون شغلنا مضبوط شباب. اسف على الصوت المرتفع بسبب الكاوية عندي بيها الفان مالتها بيها اشكال، يرد له تصليح. ينشحن مثل ما شفتوا، نسوي له فيريفاي اذا بيه اشكالات تبين عندنا. هسه يسوي فيريفاينج. ماكو اي اشكال شباب. سد البرنامج، تعال افصل المبرمجة واخذ الشيب. يجيني الحمام مكانه شباب. طبعا هم نراعي الاتجاه مهم جدا. شوف هاي النقطة وهذا الزائد على مكانه، هنا الزائد، هذا النقطة على الإشارة تخليه هيك بالضبط. خلينا نلحمها سوا شباب. شباب مثل ما شفتوا شحنا البايز وكملنا الخطوات خطوة خطوة وفهمتكم على كل خطوة. آسف ما راح أقدر أشوفكم النتيجة، لأنه صراحة صاحب الحاسبة كان واقف بجنبي واستعجلني، فنسيت إنه أصور لكم النتيجة. فالحاسبة اشتغلت بدون مشاكل، وإذا واجهتكم نفس المشكلة راح يكون حلها بنفس هاي الطريقة. ولا تنسونا من الاعجاب بالفيديو اذا عجبكم، والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس حتى يوصلكم اشعار لما ننشر فيديو جديد. وتحياتي لكم، كان وياكم سيف قداوي من قناة قداوي تك.